عليكم بنات، كديرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم واحد la vidéo جديد كما غادي تشوفوا معايا. هنايا مشيت للعاصمه ديال la Suisse، سميتها بيرن. خديت لكم غير شوية منها كما غادي تشوفوا. وهنايا مشيت لنا لواحد البلاصة حدا بحال هكا، هذا كيسموه حنا عندنا الواد، البحيره. عجبني هذا المنظر، قلت حتى هو علاش لا ما نبارطاجيش معاكم. وكما تشوفوا معنا الاجواء كانت غزاله زوينة، الجو ما سخونش ما باردش، كما كتشوفوا معايا في السما راه بحال كانت غادي تصب mais راه ما صباتش. وهنايا هاد المراة هادي كانت عندنا، كانت جالسة هنايا كتطلب كاع، كنطلبوا الله سبحانه وتعالى. هي صورتها ليكم باش تشوفوا راه حتى la Suisse فيها الناس اللي محتاجين. هذه غتكون يا اما من الرومان ولا المهم شي دولة ديال. وهنايا كما تشوفوا معايا، شوفوا على منظر سبحان الله العظيم شحال غزال وزوين البنات. انا عجبني بزاف وقلت غادي نبارطاجيه معاكم، ونتمنى نتوما يعجبكم. بحال الاجواء زوينة والدنيا كانت نقية، كانت عامرة. كانت عندنا تقريبا قبل من نمشي لهاد البلاصة كانت عندنا قبل كانت ديما الشتا، كانت واحد الاسبوع دازت عندنا غير الشتا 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 البرد. وهاد النهار كان الجو غزال والناس كاع خرجوا للشميشه، كانت الدنيا زعما vraiment زوينة بزاف، ودوزنا واحد النهار زوين مع العائلة ديالي الصغيرة. وهنايا عاوتاني بعد ما غربات الشميشه تنقلنا لواحد المكان اخر جلسنا فيه، كانت الاجواء زعما غزاله، فيه واحد ال calme واحد الهدوء ما نعاودش لكم البنات، واحد الراحة نفسية كتحسي بها زوينة، كتحسي براسك انك بدلتي الجو، بعيدا ما كاينش الهيلاله بزاف، ما كاينش الناس، فهمتي؟ كان زعما واحد الجو غزال مع الغروب تاع الشمس، حتى هي صورتها لكم. كان زعما vraiment الجو غزال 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 كما تشوفوا معايا. شوفوا هاد الطبيعة شحال غزاله، الماء وهاد الحجار والدنيا calme والناس قلال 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 بزاف تقدري تحس بيهم. صافي ودابا غادي ندوز معكم، نوجدت معكم واحد الاكلة زوينة وسريعة وكتجي top البنات. نحتاجو فيها بطاطا وواحد البروه وبصله والثومه شوية الربيع، انا عندي مجفف، وهاد الورقة هادي انا شريتها جاهزة كتجي فيها احسن. غادي نشد البطاطا غادي نقطعها رقيقه وغادي نسلقها بشوية تاع الماء والملح، وهذيك البصله وهذيك البروه وهذيك الثومه، ودرت فلفله حارة حمراء طحنتهم. من بعد ما طحنتهم غنشد مقلة غندير فيها شوية الزيت البلدية، غادي نشحر كلشي، غادي نزيد عليهم شوية تاع الربيع هاد المجفف، ما عنديش طري لا عندكم ديروه. غنديرو حتى الشامبينيون حتى هو بعد ما غسلته ونقيته، غادي نزيدو على هذيك البصله والفلفله وهاك داكشي كامل. غادي نزيد شوية الزعتر للتنسيم، عندكم الازير ديروه، ما عندكمش ماشي مشكل. ندير شوية الابزار شوية الملح، وغادي نخلي كلشي يتجانس مع بعضياتو يتشحر. غادي ندوز هنا نقطع الصدر تاع الدجاج، اللي ما عندكمش تقدروا تعوضوه بالطون، اللي ما كانش بلاش غير بالخضره كافيه. صافي من بعد ما تشحر غادي نزيد واحد الفرماجه، انا بغيت نديرها، يعني الا عندكم نتوما غير الياغورت تقدروا تعوضوه بياغورت مسوس. انا عندي شوية تاع ديك القشده الطريه حتى هي درتها، ودرت فرماجه ودرت معلقه تاع الجبن كيجي غزال. صافي البنات وغادي نخليها غير شوية، طفيت البوطه غير شوية هذاك الدجاج مع ديك الحرارة اللي بقات تاع البوطه. صافي غندوز نحطها في واحد ال côté تبرد، وغادي نطاطا راها صفيتها، وكندوي بالزربه ياك باش الفيديو دغيا غادي يسالي. وهنايا خديت هذيك الورقة شرحتها وشوية سطحتها شوية باش ما تجينيش الورقة غليظة، وتقبتها تكيتها هكايا بال fourchette كما شفتوا معايا، وغادي نقطعها من الجنب. البنات سمحوا لي على التصوير حيت خسرت ليا السيبوره، كنقاد غير بايديا بما شريت وحده اخرى. صافي بعد ما كملتها بهذه الطريقة كاملة وقطعتها من الجناب، غادي ندير الفرماج هو الاول، غادي نستف عليه البطاطا، هذيك البطاطا مسلوقة، غادي ندير واحد شوية الزعيتره من فوق منها، اللي بغى كتبقى، واللي بغى يدير شوية الحار على حساب كل واحد شنو باش كيبغي يعزز المذاق ديالو. وغادي نزيد ندير هذيك الصوص ديالنا اللي وجدات بالدجاج، صدر تاع الدجاج والشامبينيون، كتجي البنات واعرة واعرة، غير هي بوحدها كتجي مذاق فن. صافي بعد ما كملتها غادي نزيد الجبن من الفوق كما كتشوفوا معايا. صافي غادي نبدا نخالف هذوك الجنيبات يمين ليسار اليسار ليمن، وكنسد نحاول نسدها مزيان باش ما تخرجش ليا داك الجبن على برا ملي نديرها في الفران. صافي هنا زيت الصفر تاع بيضة، زدت عليه شوية تاع الحليب، وغادي ندهنها مزيان من الفوق كما كتشوفوا معايا بهذه الطريقة. وزوقتها بشوية الزنجبيل وشوية الحب هذيك حبه البركة، يعني كيف قد تزين على حسب كل واحد. وهنايا بعد ما طابت خدات معايا البنات. تقريبا 20 دقيقة طابت. درجه الحرارة 180 من الفوق ومن التحت. وصافي البنات، ونخليكم مع هاد الكماله تاع هاد الفيديو. عاودت لكم هاد المنظر حيت حمقني عجبني، عاودته لكم. نتمنى la vidéo تاعي ديال اليوم يعجبكم وينال اعجابكم. شوية تشجيع البنات، عطوني ال courage البنات وشجعوني، وما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم، les likes، يعني فضلا وليس امرا بطبيعة الحال. ونضرب لكم موعد الى فيديو قادم، ونقول لكم السلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. bye bye عليكم، فرجه ممتعة.